بين شواطئها تسرد أروع القصص، هي أيقونة التاريخ، دانة الخليج وجوهرة البحر، هي العشق الخالد في نفوس أبنائها أبد الدهر. البحرين ملتقى الحضارات، في ملامحها سحر حضارة آوال وعبق دلمون، هي من وصفها السومريون بأنها أرض الخلود، من نقشوا على ألواحهم عبر العصور تلك الدروس، هي أرض الحياة، هي الفردوس. إن كنت عربي الهوى، خليجي النبض، سيأسرك الحنين لها دوما، سينبض قلبك لدفء المنامة، لعناق البحر بين قلاع المحرق، لهمس التاريخ في فضاء الرفاع. سيأسرك الحنين لابتسامات أهلها، لجمال أرواحهم، لكرمهم، لترحابهم. سيأسرك الحنين لأسواقها القديمة، لعبق العود والطيب. سيأسرك الحنين وأنت ترى مشهد العناق الاستثنائي بين الماضي والحاضر والمستقبل. البحرين هي من وصفتها القوافي، صفاء قد صفت منه الليالي، وسحر لم يصوره الخيال. أهلا بكم في سطر الأخير.